مساء الفل. لو انت جديد في المونتاج او بادئ لسه في صناعة المحتوى او محتاج تحدث شوية او تشتغل بشغل بروفيشنال شوية خاص بشغلك الخاص بالفيديوهات، هنتعلم 5 حركات لا غنى عنهم لو حبيت تعمل مونتاج لأي فيديو على البريمير برو. يلا بينا. نيجي من هنا نفتح البريمير برو. دي الواجهة اللي هتفتح معانا حاليا، دي الواجهة اللي هتشوفها أول ما تفتح البرنامج على طول. نيجي من هنا نضغط على نيو بروجكت، ما تعدلش في أي حاجة خالص، اكتب بس اسم البروجكت، أنا مثلا هسميه إسلام، واضغط أوكي. فتح معانا الواجهة الرئيسية بتاعة البرنامج. طيب عشان نبدأ نشتغل على أي حاجة احنا لازم نحط له الحاجة اللي هنشتغل عليها. زي يعني اعتبر ان هي دي المستشفى، وانت علشان تقدر تاخد اي اجراء مع مريض او تعالجه لازم المريض ده تدخله مثلا غرفة عمليات. فاحنا عايزين الاول نجيب المريض. نيجي هنا، المكان ده او البوكس ده هو المسؤول عن الانبوت، ده المسؤول عن ملفاتك، الصور، اي حاجة انت حابب تحطها في الفيديو اللي هتعمله اديت. انا مثلا هفتح فيديو زي ده، نزل معايا الفيديو هنا، هاجي هنا عشان ابدا اشتغل عليه واخده غرفة العمليات، بضغط عليه كليك شمال، افضل ضاغط واقوم ساحبه على اليمين. تمام كده الفيديو نزل لي هنا فين في التايم لاين، ده اسمه التايم لاين. طيب نيجي هنا، انا عشان اقدر اشتغل عليه انا مثلا محتاج ابقى شايف كويس قوي التقطيعات والصوت والكلام رايح فين وجاي منين والكلام ده. طيب طبعا الجزء الاول اللي انتوا شايفينه فوق ده اللي هو المربع اللي في الاول ده، ده اللي انا واقف عليه حاليا بلف عليه، ده الفيديو، واللي تحت ده الصوت بتاعه. طيب انا مثلا حابب اشوف تفاصيل زياده شويه اهو، يعني ده بيروح ويجي معاك مفيش مشكله. تقدر عشان تقدر تشوف تفاصيل الفيديو بالظبط. انا مثلا جيت هنا اكتشفت مثلا ان انا قلت حاجه ملهاش لازمه، فانا مثلا ممكن اجي في المنطقه دي، انا مثلا عايز اشيل الجزء ده. تعالوا نتعلم الاول نقطع ازاي في الفيديو. باجي هنا، طبعا بقطع ازاي؟ بقطع بالموس زي ما انتوا فاهمين. طيب انا باجي هنا على الاداه دي اسمها ريزر تول، بضغط عليها وبعدين باجي في المكان اللي انا هقطع فيه واقوم ضغطة واحدة. طيب انا مثلا عايز اقطع من هنا لحد هنا، باجي مرة تانية واضغط كده، انا حددت الايه الجزء ده للقطع اللي انا واقف عليه ده. طيب انا عشان اقدر اشيل بقى الجزء ده انا مش محتاجه مش عايزه، بضغط عليه وبعدين اضغط ديليت، خلاص كده الجزء ده اتشال. طيب دلوقتي الفيديو كده بقى فيه جزء فاضي، ما ينفعش الكلام ده. طيب الحل ايه؟ الحل ان انا اسحب الجزء ده، اضغط كليك، اضغط السلكشن تول، اختار السلكشن تول وارجع هنا على الجزء ده واسحب الجزء ده للاول كده، فبقى الفيديو كده بالتالي ايه ورا بعض. طيب كده احنا اتعلمنا ايه الكاتنج. طبعا انت ممكن طول بقى ما انت ماشي في الفيديو تبدأ تقطع بالشكل ده كده، تشوف حتة مثلا ملهاش لازمة، مثلا حتة مثلا صغيرة جدا زي دي انا شايف ان انا ما كنتش بقول فيها حاجة مهمة، مثلا اجي هنا اضغط كده وبعدين اطلع قدام شوية لحد مثلا ما الصوت اختفى. خد بالك اللي تحت ده اللي هو الويف بتاع الصوتيات، يعني صوتك انت صوتك علا امتى وطى امتى والكلام ده بيبان معاك تحت هنا. طيب كده مثلا انا قطعت الفيديو خلاص، هتلاقي الفيديو ماشي معايا كويس، مش محتاج اقطع اي حتة حاجة تانية يعني. طيب اتعلمنا كده الايه الكاتنج. طيب افرض انا حابب اكتب حاجة على الفيديو ده، باجي هنا اضغط على التكست علامة الكتابة دي، واجي في المكان اللي انا حابب اكتب فيه في اي جزء في الفيديو، مش شرط يكون في البداية، انا مثلا في الجزء ده حابب اكتب هنا ايه ان ده تكست. طيب انا طبعا عشان الفونت لونه اصلا لونه ابيض فمش ظاهر. طيب احنا دلوقتي عايزين نعدل على الفونت ده، نعمل ايه بقى؟ نيجي هنا على الجرافيكس، وبعدين من الجرافيكس هنيجي نضغط على edit. طيب هنا ده طبعا اللون بتاعه لونه ابيض، فاحنا عايزين نغير لون الكتابة دي. طيب انا مثلا الكتابة هنا دي صغيرة مش عاجباني قوي، فباجي هنا على السكيلينج ده واقوم مكبرها كده. طيب انا مثلا مش عاجبني الفونت ده، اجي هنا اختار الفونت اللي انا عايزه، او ممكن اقف هنا كده وبعدين ابدأ بقى اعمل كده واشوف والله ده حلو ده وحش، ده حلو ده وحش كده وكذا لحد ما اختار الايه الفونت اللي انا عايزه. طبعا من هنا التنسيق العادي زي اي برنامج كتابة خالص انت بتكتب عليه، تقدر من هنا برضو تنسق الايه الكلمة اللي انت شغال عليها. طيب مثلا انا لو حبيت احط باك جراوند
بالشكل ده كده مثلا، احمر مثلا اهي، هي بقى وراها كده ايه باك جراوند لونها احمر. ممكن اقللها من هنا او ازودها كده زي ما انا عايز. وهنا الاوبيسيتي بتاعها او درجة ثباتها، يعني ممكن تبقى احمر جامد غامق كده او احمر فاتح شوية زي ما انت عايز بقى. طيب كده اتعلمنا الحاجة التانية، انت ازاي تقدر تضيف كتابة على الفيديو. طبعا بنفس الفكرة بتاعت الكتابة، انت ممكن تضيف الكتابة دي بإيموشن او بحركة معينة. مثلا حاجة زي دي. نيجي مثلا هنا شوية، انا مثلا لسه بادئ الفيديو حابب اضيف اسمي مثلا، اجي هنا او ضاغط على الحاجة دي، اضغط كليك شمال واقوم ساحبها هنا كده ايه، انا سحبتها. طيب الحاجة دي انا ضفتها هنا بدأت تظهر معايا تحت اهي. طيب انا مثلا عايز اكتب اسمي فيها اسلام عيسى، كتبت الاسم. طيب نكبره شوية. تمام، انا كده كتبت اسمي فين في البداية. تيجي نشوف بقى الكلام هيطلع عامل ازاي. طيب كده تمام. طيب انا خلاص خلصت ضفت الكلمات اللي انا عايزها في الاوت اللي انا عايزها. طبعا انا ممكن هنا برضو ايه يعني مثلا انا مثلا عايز الكلمة تبان في الجزء ده بس، وهكذا ما تبانش في الجزء اللي بعد كده. بس فمثلا هنا كده، فباجي هنا اقوم ضاغط وساحب لورا، تبدأ تتعدل معايا. طيب خلصت انا شغل بقى هنا في الايديتنج او التكست، باجي هنا على الليرنينج. خلاص انا كده خلصت، ممكن ارجع بقى اشوف انا عملت ايه. شايفين الايموشن بتاعه بيظهر ازاي، وهكذا. نيجي نكمل. دلوقتي احنا مثلا فيديو زي ده، انا اكتشفت ان انا في جزء منه انا مثلا قاعد بتكلم كتير او بتكلم ببطء شويه، فانا حابب اسرع شويه الريتم بتاع الفيديو. باجي هنا واضغط كليك يمين واضغط على سبيد ديوريشن. هنا بيقول لي السبيد هي 100%، السرعه 100%. طيب انا مثلا مش عايزها 100%، انا عايزها 120. طيب علميا انت لو جيت تزود السرعه هتلاقي الصوت بدأ يختلف، فانت علشان الصوت ما يختلفش معاك دايما افتكر ان انت تضغط على دي عشان صوتك ما تلاقوش باظ. لو في حد جرب يعملها سبيد بس يزود السبيد بدون ما يعمل دي هلاقي الصوت اتغير خالص. خلاص كده احنا غيرنا الصوت اهو. ببساطه ممكن تبدا لما يجي لك اوردر على منتج معين، والشخص المورد او الشركه او المكان اللي انت هتشتري منه، وده فكرته بسيطه ان انت ببساطه ممكن تبدا بنفس الفكرة دي كده وهكذا. أبدأ بقى ايه أعدل رايح جاي زي ما أنا عايز. ولو عايز أعمل زوم أوت نفس الشيء برضو هعكس الايه الأرقام دي وأخلي الستوب موشن ده في الأول. طيب احنا كده اتعلمنا 3 حاجات. اتعلمنا سريعا ازاي نقدر نقطع، وازاي نكتب كتاب على الفيديو، وهنا ازاي نعمل سبيد. طيب خلينا مثلا عايزين نضيف صورة على المنتج ده، اي صورة. انا مثلا جيت هنا مثلا هعرض مثلا للناس هقول لكم على حاجة، بلاش صورة خليها فيديو، مثلا فيديو زي ده انا حابب اعرضه للناس في الفقرة دي. طيب انا مثلا ده عندي الفيديو هنا، اضغط عليه دبل كليك، الفيديو نزل عندي هنا، اسحبه كده احطه على اليمين. طيب دلوقتي الفيديو نزل عندي هنا، طبعا مقاسه مش مظبوط. عشان اظبطه اعمل ايه؟ اقوم ضاغط عليه دبل كليك، هتلاقيه اتعلم بالمثلث ده. لو جيت اعمله من هنا كده على طول، بصوا هتلاقيه ايه مش ظابط معايا. طيب انا دلوقتي عشان احل المشكله دي اعمل ايه علشان اخليه يجي في المقاس بالظبط؟ بضغط هنا على كلمه يونيفورم سكيل، وانا واقف عليه تاني اقوم مثلا ازوده كده اعمله كده تك، بس خلاص كده هو بقى تمام وبقى جاهز معايا يشتغل. الشخص لو حبينا المورد او نشغل، الشركه او المكان اللي انت هتشتري منه يكون قريب ليك، تقدر تنزل تشتري المنتج ده طبعا وتشحنه كل ده والصوت كمان في للبائع. الخلفيه ومع شغال الوقت ومع وجود ربح في المنتج هتبدا تكون راس مال. وهكذا. طيب انا كده حطيت الفيديو على الفيديو اللي شغال. وبعدين لو جيت تخلص هنا الجزء بتاعك هتلاقي ان الفيديو رجع تاني يشتغل معاك. طيب هنا طبعا انا ممكن عشان اعمل شكل معين، يعني شكل كده والفيديو بيبدأ، بضغط هنا كليك يمين، باجي في اول فيديو كده واضغط كليك يمين واضغط ابلاي ديفولت ترانزيشن. الترانزيشن دي بقى بي ايه بيجيب لك شكل الفيديو بشكل معين. بصوا المورد او الشركه او المكان اللي انت هتشتري منه على منتج معين، والشخص المورد او الشركه او المكان اللي انت هتشتري منه يكون شفتوا قريب ليك. الحتة بتاعت الايموشن اللي ظهرت دي اهي، شايفين؟ وهكذا. طيب يعني هو ده سريعا كده اللي انت محتاجه في البداية، ان انت تقطع الفيديو تكتب عليه.
تحط فيديوهات، وفي نفس الوقت كمان ممكن تحط صور. يعني مثلا لو عندي صورة مثلا خاصة بحاجة معينة أنا حاببها تتعرض معايا على الشاشة وأنا شغال. دي صورة مثلا، خلاص الصورة جت معايا هنا، فأنا جيت مثلا في الفقرة دي عايز أوري الناس المنتج بتاعي، باجي أقوم ساحب الصورة هنا وبنفس الطريقة بالظبط هيقول لي برضه يعمل لي الشكل ده، أو أنا أضغط كده وأظبط السكيل زي ما أنا عايز وخلاص، يبقى الصورة هتتعرض بالشكل ده. طيب وأقول له بس أطبق عليها نفس الحاجة، عن طريق التواصل معانا على رسائل فنلاقي الصورة ظهرت كده. طيب احنا كده اتعلمنا 5 حاجات: التقطيع، الكتابة، والسرعة، والزوم، انت ازاي تقدر تعمل زوم ان واوت، وان انت تضيف فيديو او صورة على البريمير برو. لو عجبك الفيديو واستفدت منه بجد يا ريت تشترك في القناة وانشره علشان بقية الناس اللي حابة تتعلم. شكرا ليكم، اشوفكم الحلقة الجاية.